دخيلك يشعر أبغى الجزيلة النادر الإبهار أدور عن قصيدة حلم للتاريخ نرويها دخيلك يشعر أبغى الجزيلة النادر الإبهار أدور عن قصيدة حلم للتاريخ نرويها أباها تحفة الأعيان والأذهان والأنظار أباها من خيوط النور أبا العسجد قوى فيها أباها تحفة الأعيان والأذهان والأنظار أباها من خيوط النور أبا العسجد قوى فيها أباها فاتنة جدا أباها تلبس الأزهار أباها من قمم الإبداع تتفجر سواقيها أباها فاتنة جدا أباها تلبس الأزهار أباها من قمم الإبداع تتفجر سواقيها أباها شامخة ترقى لدار أرضها أنوار أباها تروي الأمجاد والتاريخ يلقيها أباها شامخة ترقى لدار أرضها أنوار أباها تروي الأمجاد والتاريخ يلقيها أباها في عمان اللي بها تتفاخر الأشعار عمان اللي لها شعب عن الأخطار يحميها أباها في عمان اللي بها تتفاخر الأشعار عمان اللي لها شعب عن الأخطار يحميها عمان اللي لها شعب عن الأخطار يحميها سلام الله يا شعب سلام الله يا شعب شيمهم شيمة الأبرار عمايمهم حكاية عز للأيام نحكيها فخر يا شعب نتعود يواجه ظلمة الأخطار فخر يا شعبنا الأمجاد يزرعها ويبنيها فخر يا شعب رجاله من الأبطال والأحرار رجال أفعالهم في قمة الأمجاد طاريها في ظل الباسل الفذ الشجاع الماجد المغوار نعم قابوس بوجوده هموم الأرض نطويها خطابه من على المنبر شموخ وحب واستبشار خطاباته وصايا دايم لشعبه يوصيها يا شعب السلطنة غير الكرامة بر لا تختار يا شعب السلطنة راية بلادك لا توطيها يا شعب السلطنة تسلح بسيف العلم لا تحتار تعلم كافح وابني عزومك لا تخليها ومد السلم لأهل السلم ومد النار لأهل النار آها لا ترخي عزومك إذا نادى مناديها فخر أخلاقك العليا ولا تحمل حقوق الجار عمان النهضة الكبرى مدام الفذ بانيها عمان السلطنة العظمى بلاد الندر الأحرار بلادي لا تحاتي شر لكال الأرواح نهديها يا رب احفظ لنا قابوس عز وتاج هذه الدار عمان أرض السلام وجنة الدنيا أراضيها عمان تعلم الدنيا فعول العز والإصرار عمان تثقف العالم وتهديهم مباديها عمان اللي لها التاريخ وقف مفخره وبهار عمان أجمل رواية عز للتاريخ نرويها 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 عمان أجمل